سنة وانتم طيبين، عيد كريم عليكم وعلينا وعلى مصر وعلى الوطن العربي كله وعلى الأمة الإسلامية كلها. انتم طيبين وجمهور اليوم السابع بخير وصحة وسعادة. محمد رمضان. أقول كل المصريين كل سنة وانتم طيبين وجمال ومستقرين وهادين بمناسبة عيد الفطر. يا رب كل واحد يحقق كل اللي بيحلم بيه. كل سنة وانتم طيبين. مدحت صالح. اليوم السابع كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الفطر المبارك. رايح العين. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الفطر المبارك. ربنا يعيدوا علينا جميعا بالخير ودايما مبسوطين وايام كلها خير ومتجمعين في مناسبات سعيدة. كل سنة وانتم طيبين وان شاء الله نتقابل قريب في اعمال جديدة تعجبكم. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد. انتوا طيبين وعيد سعيد. عيد فطر سعيد عليكم وعلى كل بيشوفونا على اليوم السابع. ما تاكلوش بيتشفور كتير، كله الكحك اللي بالملبن كتير عشان انا بحبه. مش عايز اطول عليكم، بس كل واحده ليها نفس في اي حاجه او اي حد نفسه في اي حاجه ياكل كتير قوي عشان بعد العيد نعمل دايت. اوكي ما يسليم. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه رمضان. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الفطر المبارك. يا رب استمتعكم احسن عليكم كلكم يا رب، وعيد سعيد ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الفطر المبارك. حسام حبيب. كل سنة وانتم طيبين لكل مشاهدين فيديو 7 اليوم السابع. كل سنة وانتم طيبين وسنة لكم سعيدة وان شاء الله في تقدم وازدهار باذن الله. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد علينا يا رب ان شاء الله وعلى مصر وعلى الأمة العربية والإسلامية. وبعيد وبقول لكل مشاهدين اليوم السابع كل سنة وانتم طيبين. محمد رياض. كل مشاهدين فيديو 7 اليوم السابع بقول لكم سنه وانتم طيبين وكل الامه العربيه والاسلاميه بخير يا رب، وعيد سعيد علينا جميعا. كل سنه وانتم طيبين.